نفسيا ماني مرتاح، لا تقدم لا نجاح. يا شيخ الحياة مليانة هموم ما تختفي ما تنزاح. أنا مصاب بداء غريب لا يستجيب لأي لقاح. أنا مصاب بالهم واكتسحني اكتساح. أنا الطائر الحزين في دوامة الرياح. والحياة علمتني إذا زادت الجراح إن أقول بكل ثقة زغرطي لي الشراح. زغرطي الشراح، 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 اللي جاي زي اللي راح. زغرطي الشراح.